بسم الله، توكلنا على الله. اول رحله مع الزوجة الكريمه. هذه الرحلة اللي راح تدوم تقريبا 2 اسابيع. موالف نروح وحدي، mais هذه المرة درتو organisé مع agence de voyage مرمار. donc هما اللي داروا كل، سواء شراء تذاكر، سواء الحجز تاع الفندق، ال guide اللي راح يكون معنا في اول وجهه اللي هي تركيا، وحتى في وجهه ثانية plus tard تعرفوا شنو هي. خيرنا ال vol تاع الليل باش نلحقوا لاسطنبول على 6 تاع الصباح، le temps نروحوا l'hôtel نروبوزي شويه، نقدروا نبداو la journée الاولى. donc الحاجة الاولى كي لحقنا اسطنبول نحوس على البوابة 14 مع رقم 38 تاع l'agence اللي عندهم طاكسيات. حنا رانا نتعاملوا معاهم مع l'agence مرماره. كان يستنى فيا، على بالو الوقت اللي نلحق فيه bien sûr. وجد الطاكسي حوالي 6 minutes، 7 minutes هكذاك، ورحنا ركبنا فيها باش نروحوا directement l'hôtel. يعني كلش واجد، ما تعي روحك ما والو. هذاك تروح مع agence تكون bien organisé. وصلنا l'hôtel تقريبا 7 تاع الصباح، حطينا les valises تاعنا، روبوزينا شوية وخرجنا، بدينا الجولة الاولى تاعنا في اسطنبول. والحاجة الاولى اللي بدينا بها ساندويتش خبز سميت مع الفرماج. Two جبن، two جبن، two جبن، one، two، one. في النهار الاول كان programmé باش نروحوا لواحد الوجهات مع ال guide، mais comme تعبنا شوية قلنا له خلينا النهار الاول ندوروا وحدنا ومن بعدك غدوه ان شاء الله نبداو البرنامج. donc شرينا ticket تاع ترامواي في 10 رحلات هذاك، حبطنا به الجهة تاع ايمينونو هذه ونطلعوا فوق ال pont باش نروحوا من تماك la partie اللي من هي يسموها Galataport. بلاصة بزاف شابه، فيها port، فيها هذا البوابة اللي يجوزوا من هنايا. كاين les restaurants تحت ال pont تقدر تفطر وتعشى فيهم، ولا تروح ل Galataport كيف كيف، كاين les restaurants، فيها مشيه شابه، تقدروا ديروا تصاور وتستغلوا البلاصة ما شاء الله. كما كما petit déjeuner، بسم الله ما شاء الله، في اليوم الموالي وستنا. الطاكسي جات لينا باش نروحوا هاد البلاصة اللي اسمها بيبك. هنا ال guide راهو معانا على كل حال، يورينا كما ندوزو على بلاصة اثريه، يعطينا مواصفات تاعها، يحكي لنا عليها شويه، وفي نفس الوقت نقصروا على la journée تاع اليوم ورانا رايحين من نومن. donc لحقنا البلاصة هذه اللي فيها اليخوت هذوما، تقدروا تخرجوا بهم، كما كاين بلايص وين تقدروا تكروا مع ناس collectif. حنا كرينا يخت وحدنا، خرجنا فيه طالع شابه ما شاء الله، تقدر تريح لتحت، تطلع الفوقه، يضرب بك واحد الدورة تاع ساعة هكذاك هنايا وتعاود تولي. بعد حوالي ساعة تستمتعوا بسم الله ما شاء الله، تحبوا ديروا des vidéos ولا تصاور ولا سقاوة، وتقدروا تاني تطلعوا الفطور تاعكم تفطروا تما كيما حبيتوا. ال guide راه يستنى هنايا باش نروحوا لبلاصة واحدة أخرى. الكورتاكوي جامع واحد من احسن مساجد في اسطنبول. الله يبارك. بنوا بالزمن عبد المجيد ب 1853. مور ما كملنا الجولة تاع البابور رحنا لهنا شفنا هذا المسجد، وقدامه يبيعوا هذيك البطاطا المشهورة في تركيا. Yes. Ya gel gel gözlüklü abla. Gözlüklü abla. بالعافية. شكرا. رحنا l'aquarium معروف. اوفل تما في اسطنبول، ثالث اكبر اكواريوم في العالم. بلاصة شابه تروحوا زوروها كي تكونوا في اسطنبول، وكاين فيها بزاف انواع تاع اسماك. كاين سمك القرش ثاني راهو يدور هنايا مع الحوت، وكاين ثاني même البطريق هاوليك داير له بلاصتو وحده. من بعدها ال guide دانا لهذا المسجد اللي يسموه المسجد الازرق، من اعرق المساجد في اسطنبول، واللي يسموه ثاني مسجد السلطان احمد. وكما قلت لكم، هذا ال voyage راه organisé مع l'agence de voyage مرمره، يعني صباح ربي يجي الشوفور مع ال guide ويدوروا بينا كامل la journée. وتحت المسجد دايرين متحف على الامور تاع بكري اللي كانوا يستعملوهم في المسجد، كما مثلا الصلايات اللي يخطب عليها الامام، واللبسه اللي كانوا يلبسوها كيما هادو القفاطن. بعد رحنا لواحد البرج اللي معروف بزاف في اسطنبول، ما بزاف من بناوه، واسمه برج تشامليجا. في الطابق الارضي دايرين شغل متحف خادمينه كي شغل مركبة فضائيه، كاين وين تلعب، كاين وين دير شغل l'expérience تاع تجربه رحله من الفضاء الى الارض. l'essentiel فيها تاع الفضاء اللي حاب يتقف فيهم. تقريبا دا واحد 20 دقيقة داك تكملوا ال parcours هنا كامل. وفيها ثاني سينما 7D، تريح découvrir كامل اسطنبول هكذايا، كامل المناطق الاثريه، وانت قاعد تضرب تفريجه شابه هكذا. كي تكملوا السينما تطلعوا الفوق كامل في l'ascenseur باش تدوا نظره كبيرة على اسطنبول. هاي الساعة تاع الليل، انا حابين دوكا الميدان تقسيم باش نروحو نتعشاو بالك عند restaurant المدينه، ممكن نشوفو restaurant واحد اخر ونضربو تحويسه خفيفة ليليه تماك. كي تخرج en famille في الليل تروماركي بلي تاع sécurisé، بسم الله ما شاء الله. انا كنت شريت غير الحق هذا ال ticket فيه 10 ركبات في المترو ولا ترامواي. رحنا بها شارع تقسيم وين جاء restaurant الاول اللي كان يخدم فيه بولاك، اللي هو restaurant المدينة تاع باباه. هو bien sûr من اشهر المطاعم اللي هنا في تركيا، اذا ما كانش هو اشهرهم. donc voilà، كوموندينا مقبلات مع مشاوي لحم ومشاوي تاع حوت، ما شاء الله البنه الله يبارك، وال service ما نحكيش عليه. ومن بعد مشينا شوية شارع تقسيم، لفت انتباهي هاد اللافتة قراءة الكهف بال registre commerce كلش. وموراها رجعنا في المترو كيما جينا. اخر يوم في تركيا، دوك رحنا نديرو شوية shopping. انا رانا في السوق المصري، معروف بزاف هنا في اسطنبول. شرينا شوية حلقومه، شوية بقلاوه، شوية امور تاع les épices، tisane، صوالح هادو. واحد القهوة بزاف شابه تماك يعني راشين، شرينا منها ثاني، ما صورتش malheureusement، بالكم بديت نصورها. وفي العشية كيف كيف رحنا تعشينا في واحد المطعم spécialité ثاني مشاوي لحم ودجاج، عنده اللحم تاعو بزاف بنين. غدوه صباح ربي جا الشوفير تاعنا زادنا المطار باش نروحوا لوجهه واحدة اخرى. يعني جازت الرحلة تاعنا في تركيا 4 ايام ما شاء الله، خاصة كي درنا بالتنسيق مع l'agence de voyage مرمره. ودركا نتكلوا على ربي لوجهه واحدة اخرى. نخليكم نتوما هنايا في les commentaires قولوا لي وشنو هي الوجهه. غدوه ان شاء الله راح نحطها لكم.